صاحبك اترقى، زميلتك اتخطبت، وابن خالتك سافر بره، وانت قاعد بالليل باصص لسقف الاوضه تسال نفسك: وانا ليه واقف مكاني؟ هو القطر فاتني؟ الاحساس ده مرعب، كأن الكل بيجري في سباق وانت الوحيد اللي بتقعد. في علم النفس دي اسمها ازمه ربع العمر او الكوارتر لايف كرايسيس. مجتمعنا العربي سلمنا كتالوج جاهز ان احنا نتخرج في سن كذا ونشتغل ونتجوز ونخلف في سن كذا، ولما الخطه دي بتبوظ، وهي طبيعي انها تبوظ لان احنا ما احناش روبوتات، بنحس اننا فشل. السوشيال ميديا كمان كملت علينا، بتعرض لنا بس الهايلايتس، نجاحات الناس بس، محدش بيصور كواليس تعبهم او تخبطهم. عايزك تاخد نفس عميق وتفهم ان الحياة مش ماراثون ليه خط نهاية واحد. في ناس تنجح في ال20 وتتعب في ال40، وناس تبتدي حياتها الحقيقية في ال50. تأخرك في خطوة مش معناه ان انت فاشل، معناه ان توقيتك مختلف. الوردة ما بتزهرش في نفس الوقت اللي بتطرح فيه الشجر، بس الاتنين شكلهم جميل. وقف مقارنة ساعتك بساعات الناس، ركز في سعيك وامشي بسرعتك انت. اعمل منشن لصاحبك اللي حاسس انه متأخر، وطمنه ان وقته لسه جاي. وتابعني عشان ما يفوتكش الحلقة الجاية من رأي وتحليل. سلام.